الطيور، والأرانب. أول ما تدخل في مكان هذا يكون عازل، عشان إذا فتحت الباب أو معك ناس ما تطلع الطيور، يكون عازل، عرفت؟ ومن هذا تفتح. هذا أفضل يكون فيه دفاع أو شيء عشان يرجع الباب على طول، بعدين تقفله. مثل ما تشوفون طبعا المساحة 10 في 10، ارتفاع 3. هذه الأرانب البرية، واللي فوق هذاك الحجل، وهذا القطع، هذا قطع نغاق، في قميري فوق بس ما هو واجد. شوفوا الحصالتي وحطيته هنا زين، وفي واحد بالزاوية هناك، يبيع له بعد باقي لنا عشاش للطيور، وهذا المكثرهم بعد. تشوفون هنا ينبسط القطع. هذه الأرانب البرية، تحسب إني ما أشوفها.